تخيل معايا الاخوان، ضربت كاع الطريق هادي، ضربتها شتيها من ايت باها حتى لهاد البلاصة هادي. قلت لازم نمشي لديك ال barrage اللي كنت كنمشي ليه، قلت نمشي لديك الجهة اخرى اللي كان اللي جديدة، واحد الجهة اخرى اول مرة نجي ليها، ولكن لقيتها ساده، لقيت ديك البلاصة مسدودة وضربت كاع الطريق هادي. قلت لازم كما كاينه طريق اخرى من هنا كتخرج لديك ال barrage الثاني، ولكن ما كايناش. يعني ضربت شي 10 كيلومتر تقريبا اللي ضربت. دابا غادي نكمل الطريق عاوتاني، خصني عاوتاني ندير demi-tour باش انني نرجع لديك البلاصة. ندير لكم فيها الاخوان واحد التحدي. قبل ما نبداو الاخوان، نقول لكم واش الخوت كي دايرين؟ بخير، كلشي مزيان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. سمحوا لي الاخوان، غبرنا عليكم ديال بصح لظروف شخصية الاخوان. واليوم الاخوان رجعت عاوتاني بواحد الفيديو عاوتاني الاخوان، نبداو عاوتاني فيديوهات، نبدا نلوح لكم عاوتاني فيديوهات. وسمحوا لينا الاخوان على التعطيله ديال بصح، شي تقريبا شي عام تقريبا ونص تقريبا ما بقيتش لحت والو حتى في اليوتيوب. المهم اليوم رجعت عاوتاني نبدا الاخوان، نبدا نديرو التحديات والمغامرات. نقدر ان شاء الله نشد عاوتاني شي طريق اخرى، نغرب عاوتاني في شي بلاصة اخرى ونديرو فيها فيديوهات اخرين. المهم مرة مرة نبدا نلوح لكم فيديوهات الاخوان. هكاك. دابا الاخوان غادي نشدو الطريق ديالنا، الوجهة ديالنا دابا، حيت دابا غلطت انا في الطريق، خصني نرجع لديك البلاصة فين كنت، ونشد الطريق لديك ال barrage الثاني. يعني واحد البحيرة، هي بحيرة كيقولوا لها بحيرة الموت. المهم، قال لك شحال من واحد مات فيها. المهم الاخوان غنمشيو ليها ان شاء الله، غندوزو فيها واحد 24 ساعة الاخوان، يعني غنباتو فيها وغنديرو فيها التحدي، غيكون ناضي بزاف. وما تنساوش واحد like، subscribe، commentaire يكون زوين. let's go الدراري. البحيرة اللي قلت لكم الجهة الأخرى ها هي، شفتوا؟ ولكن ما كاينش فين ندخل ليها. تماك فين كنمشي ديك البلاصة، شفتوا؟ تماك فين كنت كنمشي ليها في الأول، ولكن ديك البلاصة نشفات من الماء. نشدو الطريق لديك البلاصة أخرى، ديك اللي déjà كنمشي ليها، حيت هاد البلاصة هادي ما كاين فين تدوز ليها، حيت بين حط فيها الطوموبيل ولا la tente، فهمتوا؟ صراحة هاد البلاصة كاع عجباتني هاد البلاصة هادي، ولكن ما كاين فين تبلاصي الطوموبيل هنا، تحطها هنا يديها لك شي واحد، ولا تهبطها مع هاد الهبطة هادي ما تشدهاش. يلاه اخواني تسكاو نكملو الطريق ديالنا، نمشيو لديك البلاصة أخرى الكار اللي كاين هنا. حيدو هاد الكار هادي. شفتو كي دايرة هاد البلاصة هادي؟ ربي لا ناضية بالله. ها هو شتو، يعني نمشيو حنا لديك البلاصة، خصنا نجيبو الدورة. ها هو شتو، بقى دابا حنا جبو ديال الطريق واحد 10 كيلومتر، واحد الدوار كندوزو على داك الدوار. الا كيبان لكم مع الشمس صاحبي يبان لكم. يلاه الاخوان let's go. البلاصة ديالنا كلشي كيعرفها. شتو الاخوان البحيرة نشفات، راه ما كانش بحال هكا كما كتشوفوا. طنبطو نوريها لكم. المهم جات هاد البلاصة هادي، نفكركم هلي، نذكركم هلي الاخوان بالفيديوهات اللي قبل كما كنا كنقولوا. كنت كنجي هنا الاخوان، كندوز هنا الوقيتات كيكونوا زوينين. فاش كان الماء هنا كثير، عرفتي راه كنت كنريح في حدا هاد البلاصة هادي، شفتوها حدا هاد البلاصة هادي هنا، والماء راه طالع حتى لهنا، حتى لهاد الجهة هادي، وكتشوف في الماء. انا نوريكم الفيديو قبل غتشوفوه دابا. لو قلتو الاخوان فاش دخلنا لهاد الدار هادي بالليل، دخلنا لها بالليل، الا كنتو عقلتو. المهم الخوت، جينا عاوتاني باش نديرو لكم عاوتاني هنا واحد التحدي غيكون ناضي، وغادي نحاول انني نكتشفوا عاوتاني هاد البلاصة هادي. غندير فيها واحد الطويجين غيكون ناضي ديال العشاء، وغندوز هنا واحد 24 ساعة. ونتمنى انه يعجبكم الاخوان هذا الفيديو هذا، وخليكم معنا الاخوان. نمشيو نجيبوا ال matériel، نجيبوا la tente، نجيبوا دابا la tente في الطوموبيل، ونجيبوا البوطه، ونجيبوا ديك التخربيق كامل. العواد ما فيا اللي يبدا يجمع العواد، ما كاينينش صراحة. انا هناش في العواد ما كاينش، كانوا هنا العواد ولكن ما بقاوش. la tente هادي حتى هي، والكرسي والماعن وداك التخربيق اللي نحتاجو دابا. هادي طق طق شو عامرة بالرملة، كنت كنمشي بها للبحر. يا السلام يا السلام. احنا هاد الكرسي حتى هو. الاخوان الكرسي نحطوه هنا، والماء حتى هما، هو الخبز، هاي الخضرة هنا، الطويجين. خصنا دابا داك الفرنو، شريت واحد الفرنو جديد، هادي دغيا هادي عيانة، ميمكنش يطيب في هذاك الشيء دغيا. خصنا نجيبو داك الفرنو الاخوان، تكتشفوه معنا. عييت الاخوان. ودابا الاخوان انا اول فرن اللي قلت لكم شفتوا كيفاش داير، غادي نبارطاجي معكم الاخوان كيفاش داير. انا الاخوان اللي هكا تحل هادي هادي نحطو هادي هكا كيفاش داير. هاد البلاصة هاديك هنا فين كدير العمارة ديالها، نجيبها لكم هنا الاخوان. العمارة ديالها شفتوا كيفاش دايرة، كديرها هنا. غادي نوريكم الطريقة كيفاش كتستعمل هاد العمارة هادي، كاين اللي ما كيعرفش ليها. هنا الاخوان كيفاش كتستعمل، هنا كتحط هاد اللعيبة هادي، شفتوها ها هي، خصها طيح في ديك اللعيبة، طيح في هاد اللعيبة هادي، وهادي كديرها هكا. ها انت هنا كتشعلها، ها هي شعلات، شتا هنا الا بغيت نقص ليها كتنقص وكتزاد، كديرها هكا، شتا طق كديرها هكا كتحيدها. هنا الا بغيت دير ال tuyau، شتا هنا كدير ال tuyau، تقدر دير ال tuyau في هاد اللعيبة هادي ودوزو للبوطه الصغيرة ولا الكبيرة، وها انت à l'aise. شتا ناضي الاخوان. انا الاخوان حطينا الخضرة، هي العطريه، الزبدة بلاصة الزيت، كاينش الزيت ما جبتهاش معايا، واللحم كاين بصله، كاين خيزو، كاين مطيشه، كاين هادي ما عرفتش كيسميوها كاع، ما عرفتش كاع السمية ديالها، كاين هاد البطاطا هادي. هادشي اللي كاين، هادشي اللي نحضرو به العشاء ديالنا ان شاء الله. وفي هذا المكان الجميل، اللهم بارك اللهم بارك الاخوان. شوف هاد الخضرة هادي نغسلوها مزيان، نحطوها هنا. الماء راه عندي قليل، هاد البوديه هي اللي كاينه، هادي هي اللي عندي، وكاينه ديك الاخرى راه ياك ديك الصغيرة déjà شربت منها، بقى فيها النص. شتي خصنا نقتصدو على هاد الماء هذا. ان شاء الله غادي يطلع هاد الطاجين الاخوان، يطلع ناضي. هادي حتى هي، حتى هو خصنا نغسلو هادي حتى هي، باقي جديد يلاه شريتو. نهار شقات ليا اليوم قلت اش غندير، نجي نطيب هنا شي طاجين. انا اللحم حتى هو خصني يتغسل حتى هو. هانتوما الاخوان خصو يتقطع شوية، خصنا نقطعوه شوية. هذا الاخوان اللحم ديال بيبي. الناس اللي غيسولوا اللحم ديال اش، هذا ديال بيبي، هذا ماشي ديال الدجاج. هنا شي واحد المشة الاخوان، شفتوه؟ نرجع نعطيو شوية. فين هي؟ نعطيو هادي، نعطيو هاد شوية هذا يقصيه. صب غادي حتى لا يجي ينقز على هاد اللحم، هادي يديه كامل. شتوها؟ ها هو كياكل، شتوه؟ كولي انا مع راسك دابا. donc الاخوان اش غنحتاجو دابا؟ نحتاجو البوطه، ونحتاجو هو اللي بلاتي، نحتاجو الزبدة اللي غنحتاجوها. شوف الطريقة كيفاش غنديرو ليها. اصلا كلشي كيعرف يطيب الطاجين، اللي ما كيعرفش يطيب الطاجين في هاد الوقت هادي راه والو. الطاجين راه ساهل، السهل ما يكون، السهل حاجة هو الطاجين، الصعب حاجة هو الكسكسو. ها شفتو الطريقة كيفاش درت ليها، طق طق. هانتوما هاد القشور ديال الخضرة حطيتهم هنا، حيت déjà كيدوزو هنا البهيم. غادي نحطوه هنا. شنو باقي؟ ناري ناري واحد الجو. خصنا نجيبو هادي. هانتوما الخوت، هانتوما ها هادي نحطها هنايا، نحط عليها الطاجين. اي ما قديتهاش. هانتوما دابا طلعنا ليها. المهم هو الطاجين ديال الاخوان كيطيب، شفتوه؟ خصنا نغطيوه دابا باش يطيب على خاطرو. عرفتي هنا الاخوان كيخلع، قبيلة كيخلع، ولكن انا داير التحدي مع راسي انني ندوز هنا 24 ساعة حتى غدا ان شاء الله. غندوزو هنا 24 ساعة وغنديرو التحدي الاخوان، نريسكي بحياتي باش انني ندير لكم هذا الفيديو هذا. هنا الاخوان الطاجين راه طاب، ها هو غادي نقصيوه ان شاء الله. وها الخبز، الخبز هو غادي ندوقوها الاخوان وغادي نقول لكم المذاق ديالو كيفاش داير، واش ناضي ولا ما غاديش. ما غاديش نكذب عليكم، اللي كاين. بسم الله. هادشي طيب. نديرو الدغمه الثانية هادي ديالكم الاخوان، هادي الدغمه هادي الاخرى ديالكم، هاد الدغمه الاخوان ديالكم. يعني اللهم بارك. بسم الله. ناضي يا اخوان، والله ناضي بالله. اخوان بصحتكم، الطاجين بدون نزاع طلع ناضي. Oh my God. اخوان تصبحوا على خير حتى غدا ان شاء الله، نقصيو من بعد نعسو حتى ان شاء الله نفيقو. صباح الخير الخوت، ça va بخير. يلا فقنا الاخوان. المهم راه فقنا دابا، شحال دابا في الساعة؟ شي 9، شي 8 تقريبا فاش فقت، وجمعت المواعن وجمعت داكشي كامل. باقي لي على الطاجين هذا خصني نجمعو، ندي نحطو في الطوموبيل، خصني نمشي نغسل وجهي. عرفتي راه دوزنا واحد الليلة هنا الاخوان، الليلة دازت ناضيه، نمشيو نغسلو وجهنا في ديك البلاصة. شتي الاخوان، انا نقول لكم هنا فين كان الماء، راه الماء كان طالع حتى لهاد البلاصة هادي، كاع هاد البلاصة هادي اللي كتشوفوا معنا مغطيه بالماء. دابا راه الماء هابط، يعني هاد البحيرة هادي الاخوان راه نشفات. راه فاش كنت كنجي ليها انا، فاش كنت كنجي ليها شحال هادي، كانت البحيرة عامرة، ومع الشتا ما كايناش، نشفات من الماء. شتي هنا كاع هاد البلاصة هادي كانت عامرة بالماء، شفتو؟ ودوك البوطوات راه هما البوطوات ديال الشجر، كانوا كاع ما كيبانو. شوف سبحان الله العظيم، دغيا نشفات. هي الدار اللي كنا دخلنا ليها الا كنتو عقلتو، شفتو هاد الدار راه مهجورة هادي. ماشي ندخلو من هنا. سمع الاصوات ديال البط ولا سميت هذاك الشيء باش الطيور، عطينا الماركة ديال الطيور. شوفوا معانا، شوف ناضيه، شتي تحط رجليك ومشي. يلا باقي لتحت هنا، حط رجليك تغرق، لا تغرق، حط دابا رجليك تغرق ديك الجهة. خصني نغسل وجهي دابا انا. ها هو البط، شوف wow nice. اجي ندوزو من هنا، ندوزو من هنا الاخوان، ونشوف ديك الجهة نشوف واش فيها. واحد البير، شفتوه قلة فيه الماء. شي كاع هادشي تسطا. دابا الاخوان باقي لينا هاد الطاجين هذا نديوه وغنشدو الطريق ديالنا. وغادي نقول لكم الاخوان تهلاو، تنتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، وفي تحدي جديد، وفي مغامرة جديده، وبلاصه جديدة ان شاء الله. غادي نشدو شي وجهه اخرى ان شاء الله، على ما اظن انني يقدر نشد شي وجهه اخرى لشي بلاصة اخرى. وخليكم معنا الاخوان، ما تنساش دير معاك واحد like، subscribe، شي commentaire يكون زوين، شي commentaire يكون تحفيزي، وتهلاو، تنتلاقوا في الفيديو الجاي ان شاء الله. bye.